الرحمن الرحيم. اليوم جايب لكم طريقة كيفية اختراق الواي فاي عن طريق الانترنت بدون برنامج وبدون root، للاندرويد، للاي جهاز تضبط هاي وياه. اول شي لازم الاختراق الا على شبكة انت المكنك عليها، يعني مو بس مالتك مال بيت، يعني صديقك يعني مكنك عليه تقدر تخترقها من الانترنت وتغير الرمز وتغير الاسم، او بس تعرف الرمز وانت براحتك بعد على كيفك. طريقة سهلة جدا وتابعوا وياي. بسم الله. نقول اول شي لازم تعرف علي من كأنك انت تعرف هذا شوفونه جوه بالاخير، هذا الرقم 192.168.0.1. اخر رقمين ما يلفظن، يعني 10 ما نحسبهن، اخر رقمين ننساهن. نخرج نروح على النت، نكتب هنا 192.168.0.1. هنا نكتب A، هاي كتبت لكم انا داخل الفيديو، اسفل الفيديو، ADMAN ADMAN نفسن. يطلع له هاي الواجهة. هنا أنا دخلت الراوتر، يعني بعد الراوتر ملك صار إلي، يعني أتحكم بيه. رمز هاي من هنا password، هنا ثالثة، هذا ال password وهذا الرمز تقدر تغيره، تكتب اي رمز يعجبك وتدوس 7، بس انا حاطه هذا لين سهل، نخاف نسي. هاي من الاسم غيره، يعني طريقة سهلة جدا. اطلب منكم ان شاء الله دعم، اشتراك بالقناة، like. هذا الفيديو الثاني الي، دعموني، ان شاء الله انزل الافضل والافضل بعد واشياء جديدة. اني طون اشتراك على مود انزل لكم الافضل جديد، يعني كل ما انزل فيديو يظهر عندك. وشكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، ان شاء الله انزل الافضل والافضل ان شاء الله.